السلام عليكم، عيد مبارك سعيد. بغيت نقدم لكم واحد النصيحة على الشاي. بالنسبة للشاي الطبيعي كاين عندنا أربعة أنواع رائعين بالنسبة للناس اللي كتبغي أتاي بزاف. أولا النوع الأول كنصحكم به، ها هو الاسم ديالو واد الساقية. النوع الثاني شاي محيرش، رائع رائع طبيعي، فيه واحد المذاق ما شاء الله. النوع الثالث شاي عين زمزم، هذا لويز، احسن انواع ديال الشاي. كاين هذا الاسم ديالو لويز، رائع. هادو طبيعيين. وبالنسبة للناس اللي كتبغي اتاي بزاف، احسن انواع الشاي هي هذه، واحد المذاق فيهم ما شاء الله، وطبيعيين 100%. ها هي 100% طبيعي naturel، ما فيه حتى شي حاجة يعني مخلطه مع شي ربيع ولا.